الكلمات العربية الجميلة جدا زي مثلا السلاف والأراضين، في بعد جديد للكثير من جمالية اللغة، وهذا شيء رائع. وأنا بوصي الشباب الشعراء الشباب إنه يلجأوا للغة، لأن لغتنا حرام تموت، لغتنا كنوز يجب الحفاظ عليها. ثانيا، في نفس من الأصالة في القصيدة، يعني بنلاقي قصي ذكر الصفصاف، ذكر الخروب، ذكر التين، هذه مصطلحات من البيئة الفلسطينية، جميل جدا إنه أشار لها. يعني بقرأ أحيانا لشعراء شباب بيحكي لي عن النوارس، طائر النورس، هاي مش موجودة في بلادنا، فهو مجرد اقتباس للشعر، لكن هو هان جاب شعر أصيل. قصي تزعلش من جمهورك، يكفي إن اللي بيفهموا في الشعر فهموك صح. حلو يا قصي.